اوكي، المحاضرة الماضية خلصنا حكي عن ال NMOS inverter. شفنا كل انواع ال inverters، different technologies. اخر جزء كان ال depletion load او depleted load. ال depleted load كان افضل نوع من ال inverter. الان بدنا نصير نحكي عن ال more complex logical gates. طبعا قبل ما ندخل في الكومبلكس لوجيكال جيتس بدنا نحكي عن النور والناند جيت. طبعا النور والناند جيت هم إذا بيكونوا كثير من اللوجيكال سيركت. فأي لوجيكال سيركت أو لوجيكال فانكشن نقدر دائما نسويه من النور جيتس أو من الناند جيتس. أوكي، الآن بالنسبة للنور جيتس، لو نحكي عن النور جيتس بنعرف إذا عندنا two inputs، هو or but notted على الاوتبوت. اوكي، فإذا عندنا A or B not. okay. ف 0 or 0 is 0, not 0 is 1. Okay, ف 0 or 1 is 1, not 1 is 0. 1 or 0 is 1, not 1 is 0. And 1 or 1 is 1, not 1 is 0. Okay, فهذه truth table للNOR gate. Okay. الآن بالنسبة logical functions من ناحية الأنماس، نعرف إنه بغض النظر عن اللود، إذا عندنا resistive load، عندنا saturated load، عندنا linear load، أو عندنا depletion load. الآن النور جيت والناند جيت وأي complex circuit راح نسويها بعدين أو complex gate راح دائما تعتمد على السويتشنج سيركت. اوكي، فهنا بالنسبة للسويتشنج سيركت للنور جيت، إذا عندنا two transistors in parallel مع بعض. اوكي، إذا هذا عندنا هون مثلا logical zero، هون عندنا logical zero، يعني both transistors are switched off. لو نظرنا لهم كسويتشز، الاوتبوت يعني هون ما في عندنا باث للكرنت. اوكي، هون open circuit الاوتبوت راح يكون logical 1 اللي هو VDD، راح يمر من هذا اللود على الاوتبوت. اي combination ثاني، اذا هذا شغال هذا طافي، راح يظهر اللوجيك 0 على الاوتبوت. اذا هذا شغال هذا طافي، راح يظهر اللوجيكال 0 في هذا الباث. الاثنين شغالين زي الحالة الأخيرة هون، برضو الاثنين راح يوصلوا logical low على الاوتبوت. اوكي، فلو نظرنا هون بدنا نسوي analysis بس عشان نشوف شو الفرق لو كان او انه بحقق ال requirement اذا كان ترانزستور واحد. اوكي، لانه اذا كانوا الاثنين طافين واضح من دراسة الانفرتر انه شو ما كان اللود راح يعتمد على نوع اللود شو اللي راح يكون فيه output high. اوكي، الان بدنا نتأكد هذولا إذا واحد منه switched on والثاني طافي، طبعا من الانفرتر واضح إنه راح يتحقق ال VL على الأوتبوت. الآن إذا اثنين شغالين، هل بتحقق ال VL أو لا؟ أوكي، فبنقدر ننظر لل switches أو switching network زي كأنه عندنا R on. أوكي، بهذا الشكل هو ال on resistance للماسفت. اوكي، ففي عنا حالتين، واحد منهم شغال. اوكي، والحالة الثانية انه الاثنين شغالين هون. اوكي، فخلينا ننظر للاوتبوت اذا كان واحد منهم شغال. اوكي، ف ال VL output low هون راح يكون R on. اوكي، هو موجود هون divided by R on زائد R equivalent ضرب VDD. الآن هون R equivalent هو ال resistance اللي بده يظهر من اللود هون. اوكي، لانه راح يصير voltage divider ما بين هذا الريزستور وهذا الريزستور.
اوكي. ف اللي هو في هذا الشكل. اوكي، اذا هذا switched on ان هذا الجزء، فهون عندنا VH على الانبوت، output بده يكون VL. ف VL يساوي الفولتج ديفايدر هذا نسبة ل VDD. اوكي. طبعا ال R equivalent زي ما قلنا هو ال impedance أو ال resistance اللي جاي من هذا الاتجاه من اللود. الآن هذا الآن سميناه VL single. اوكي، يعني انه واحد منهم شغال. الآن بدنا نشوف إذا الاثنين شغالين مع بعض. فإذا الاثنين شغالين في هذا الشكل، واضح هون شو راح يصير عنا. في عنا صار R on كنودز هون. R on is parallel مع R on من هذا السويتش. اوكي. ف كونه نعتبر، خلينا نقول الاثنين نفس الترانزستورز، نفس الحجم ونفس ال R on راح يظهروا. نعرف إذا عندنا two transistors أو two resistors sorry in parallel مع بعض نفس القيم، بده يكون ال equivalent resistance إلهم النص لقيمة أي واحد منهم. ففي هاي الحالة R on parallel مع R on راح يساوي R on ضرب R on على R on زائد R on، فبيطلع عندنا نص R on. اوكي، في هذا الشكل. اوكي، فالآن احنا بدنا نقارن هذا إذا اثنين switched on، وهذا هون عندنا إذا واحد switched on. اوكي. فواضح إنه اوكي هي هون. فعندنا هذه المعادلة. اوكي، بس بسطناها في هذا الشكل. ضربنا فوق باثنين وتحت باثنين، يعني زي كأننا ضربنا بواحد، صار عندنا R on divided by R on plus 2 times R equivalent times VDD. اوكي. فهون واضح انه VL هون بالنسبة لل 2 transistors on راح يكون هذه القيمة أصغر من السنجل. اوكي. ففي هاي الحالة بنكون ايش؟ بس نسوي الديزاين للسنجل يعني من ناحية الريكورنت، يعني بنفرض بدي VL هون تكون 0.2 فولت زي ما شفنا في أمثلتنا السابقة. بسوي الديزاين من ناحية ترانزستور واحد بحيث انه يطلع هنا VL. الآن بس أضيف أي ترانزستور ثاني parallel معاه راح يكون VL اللي بيظهر من الاثنين شغالات أقل من VL اللي بس يكون واحد منهم شغال. فهنا حققنا الريكويرمنت بالنسبة لللوجيكال لو، ما تعدينا ال VL المطلوب منا. فإذا VL مثلا خلينا نقول 0.2 فولتس، احنا بنتصور انه مدام الاوتبوت لو كان 0.2 فولتس او اقل حققنا اللوجيكال زيرو. فهون هذا اثبات انه نسوي ديزاين بالنسبة للترانزستور واحد، لو ضفنا ترانزستورز ثانيين in parallel معاه بالسويتشنج نتورك راح ينزل قيمة VL تحت المطلوب، فبيحقق ال requirement أو ال minimum requirement. okay. خلينا نشوف هون مثال. design a resistive load. okay. فهون نحكي عن resistive load gate that implements the logical function y equals a or b not. فهون عندنا ال NOR gate. okay. فعندنا two inputs a and b. Assume IDD equals 80 microamps, VDD equals 2.5 volts, VL equals 0.2 volts, وكان prime equals 100 microamps per volt squared, VTN equals 0.6 volts. okay. فهون بدنا نحقق هذا ال VL في السويتشنج. okay. فنحتاج ترانزستور واحد زي ما سوينا الانفرتر، يعني نفس الاناليسيس للانفرتر. اوكي. ولو ضفنا كمان سويتش بارallel معاه راح دايما VL تقل عن هذه القيمة، يعني ما راح نتعداها، نصير أكثر منها. اوكي. فهذا ال NOR gate عندنا هنا resistive load. اوكي. طبعا بالنسبة للسويتش هون للام اي او ام بي ما بتفرق، بنسوي قاعدين ديزاين لواحد منهم زي كأنه الثاني مش موجود. اوكي. زي كأنه هذا اللي بيسوي السويتشنج الان.
ف ID طبعا هذا بده يكون في الأكتف region أو في الترايود region، فإن ID equals KN times the width على length السايز إنه ضرب VGS minus VTN minus VDS على 2 ضرب VDS. اوكي، فالآن الديزاين نفس الانفرتر، ما في عندنا أي اختلاف. بندخل هون اللوجيك هاي، بنطلع اللوجيك لو، بنسوي الديزاين على هذا الأساس. ففي هاي الحالة عندنا VGS طبعا هذا resistive load، فالأوتبوت كله باللوجيك هاي بده يظهر من VDD، فاللوجيك هاي هون 2.5 volts، فدخلنا 2.5 volts على الانبوت، الاوتبوت لازم يطلع 0.2 volts، فهون عندنا VGS راح يكون 2.5 volts الفولتج هون ناقص VTN under zero bias condition هذا، فبده يكون VTN under zero bias، فهون عندي 0.6 volts ناقص الآن VDS الفولتج على source للدرين بالنسبة للسويتشنج ترانزستور راح يكون VL اللي هو 0.2 volts. اوكي، تقسيم 2 ضرب 0.2، فنقدر الآن نلاقي الويدث على length ratio للسويتشنج MOSFET بيطلع لنا 2.22. اوكي، فهذا المثال شفناه أول مثال على الريزستيف لود، نلاحظ ما صار عندنا أي اختلاف بالنسبة للسايز للسويتشنج ترانزستور. اوكي، الآن فزي ما قلنا نفس السايز راح يكون كل الترانزستورز اللي parallel مع بعض، لأن نحتاج نلاقي R. طبعا R راح يكون 2.5 volts minus 0.2 volts logical low تقسيم الكرنت اللي هو 80 مايكرو امبس بعطينا قيمة R. اوكي، فحلينا هذا نفس الاشي، ما عندنا اي اختلاف، عندنا 28.8 كيلو اومز للR. اوكي، طبعا هون احنا خلصنا الديزاين، لقينا قيم كلها. اوكي، بس ك اثبات انه الحل صحيح هون، او اثبات انه ما بفرق اذا اثنين كانوا سويتش اون شو بده يطلع لنا على الاوتبوت في ال، المهم يكون قيمة اقل من في ال للديزاين هو 0.2 volts. فالار اون هون للسويتشنج ترانزستور، بغض النظر الاثنين نفس الترانزستورز MA و MB، R on يساوي 0.2 volts اللي هو الفولتج ما بين VDS تقسيم التيار اللي بده يمشي منهم اللي هو 80 مايكرونز، بيطلع لنا 2.5 كيلو اومز الان ريزيستنس ل MA و MB. فالآن لو أخذنا الفولتج ديفايدر، اوكي، بالنسبة للفولتج output هون راح يكون 2.5 divided by 2.5k plus 2 times اللي هو ال R equivalent اللي حكينا عنها راح تكون 28.8 اللي هو نفس قيمة R هون. اوكي، ضرب ال 2.5 اللي هو VDD هذا بعطينا 0.104 volts. اوكي، ف ف VL هون بس يكونوا الاثنين شغالين تساوي قيمة أقل من VL اللي احنا مسوين لها الديزاين. اوكي، فإذا واحد شغال السويتش ام اي او ام بي لحاله ويطلع لنا في ال يساوي 0.2 فولتس، اذا اثنين شغالين مع بعض راح يطلع قيمة اقل اللي هي 0.104 فولتس، فما في عندنا اي مشكلة في الديزاين. اوكي، هذا الجزء طبعا مش جزء من الديزاين، ان حسبنا ار ان وفي ال هون اذا اثنين كانوا شغالين مع بعض، لكن كاثبات انه ما في عندنا اي مشكلة في اللوجيك هون. الآن خلينا نشوف design a saturated load gate that implements the logic function اللي هو هون عندنا النور gate. okay. طبعا هون assume IDD equals 80 microamps, VDD equals 2.5 volts, VL equals 0.2 volts, Kn prime equals 100 microamps per volt squared, VTN equals 0.6 volts, gamma equals 0.5 square root of voltage, and surface potential equals 0.6 volts. فبناء على هذه المعطيات بدنا نسوي ديزاين، لكن هون عندنا saturated load. اوكي،
فالsaturated load بده يكون في هذا الشكل. اوكي. الآن هون عندنا VSB بالنسبة لللود. هون في عندنا potential difference ما بين السورس والباري لللود MOSFET، زائد بنعرف انه بالsaturated load الاوتبوت فولتج راح يكون قيمته اقل من قيمة الفولتج سورس. اوكي. فاللوجيك هاي هون يعني هذا من مساوئ الsaturated load. اللوجيك هاي راح تكون قيمته اقل. فالان نحتاج نلاقي اللوجيك هاي عشان نرجع ونحسب السايزز للسويتشنج ترانزستورز، ونفس الطريقة هون نحسبه للترانزستور واحد. اوكي. اوكي. ف VTNL هون طبعا بس يكون هون عندي بلس ماينس VL. اوكي. هذول راح يكون الاوتبوت VL يكون هون عندي 0.2 فولتس. ف VSB تساوي 0.2 فولتس زي ما احنا شايفين هون. بيطلع لنا VTNL equals 0.66 volts. الآن VGS هون الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة راح تكون 2.5 volts minus 0.2 بضل عندنا 2.3 volts. فبنقدر نحسب الويدث على اللينث. طبعا هذا saturated نستخدم saturation equation هون للكرنت. ID تساوي KN برايم على 2 ضارب الويدث على length ضارب VGS ناقص VTN squared اللي هو VSAT squared. اوكي. هذا طبعا ننقل كل الاشياء للجهة الثانية. بنخلي الويدث على length اللي هو المجهول اللي بندور عليه السايز للسويتشنج لللود ترانزستور. بيطلع عندنا 2 times هون عندنا 80 microamps تقسيم 100 microamps per volt squared. فهذه بتروح مع هاي، وهون في عندنا volt squared. هون راح يكون عندنا volt squared داخل هذه بروحوا مع بعض. بيضل عندنا اليونت ليس للويدث على length ratio اللي هو 1 over 1.68. اوكي. فالآن لقينا حجم السويتشنج ترانزستور. الآن بدنا نلاقي شو قيمة الاوتبوت هاي. اوكي. طبعا حلينا هذا قبل هالمرة، فبنستخدم نفس معادلة threshold voltage. اوكي. VH equals هون عندنا سوري هون معادلة threshold voltage اللي هي VDD minus threshold voltage. فبصير عندنا VH على الجهتين. بنربع هذا الجزء، بنخلي هذا الجزء لحاله هون. هذا الجزء المضروب هذا بنربع الجهتين، بصير عندنا معادلة تربيعية بيطلع منها رقمين. طبعا هذا حليناه في saturated load inverter. هو نفس الأمثلة، لكن هون نطلع قاعدين على بس غيرنا switching network. VH equals 1.55 or 3.23. طبعا هذا بنشطب هذه الإجابة الثانية من المعادلة التربيعية، لأنه هذه القيمة تتعدى قيمة الباور سبلاي. اوكي. ف VH equals 1.55 volts. فاللوجيك هاي بس يطلع على الاوتبوت من الباور سبلاي من اللود هون راح يصل على الاوتبوت 1.55 volts. اوكي. فالآن بدنا نستخدم هذا اللوجيك هاي كإنبوت هون عشان نطلع اللوجيك لو نحسب السايز للسويتشنج ترانزستور. فطبعا ال ID equals نستخدم الاكتف او الترايود equation للكرنت. هون عندنا ID اللي هو 80 microamps يساوي KN اللي هو 100 microamps per volt squared ضرب المجهول هون الويدث على اللينث. الآن VGS راح يكون هون الانبوت 1.55 volts. اوكي. راح يكون 1.55 volts minus VTN under zero bias اللي هو 0.6 ناقص VDS هون راح يكون 0.2 volts ناقص سوري 0.2 على 2 ضرب 0.2 volts. اوكي. فمن هاي المعادلة بنقدر نطلع الويدث على اللينث ratio اللي هو 4.71 على 1. اوكي. فالآن لقينا السايز للسويتشنج ترانزستورز. طبعا كلهم راح ياخذوا هذا السايز لأنهم parallel مع بعض. اوكي. الآن عندنا design a linear load gate that implements
the logical function نفس الشيء عندنا NOR gate. هون الاختلاف إنه linear load. Okay. linear load الانبوت له 4 volts. اوكي دائما linear load لازم يكون الانبوت لللود او الجيت فولتج لللود اكبر من VDD ناقص VDD زائد، يعني لازم يكون اقل شيء يساوي VDD زائد الثريشولد فولتج. اوكي اوكي فهذا الفولتج دائما نتاكد منه انه اكبر من الباور سبلاي بقيمه الثريشولد فولتج. هذا كمينيمم فاليو. طبعا الثريشولد فولتج راح يكون الاندر بايس كونديشن، فبده يكون اعتمادا على في اس بي هون، بمعنى اخر اعتمادا على هذه 0.2 فولتس. اوكي فملاحظ هنا يعني اتصور لو كان 0.66 بدل ما هو 0.6 هذه اكبر من 3.1 فولتس. اوكي فهون بنتأكد انه الفولتج راح يسوي باس كامل ل VDD على الاوتبوت اذا كان هذا شغال. اوكي فخلينا اول شيء زي ما قلنا هذا الثريشولد فولتج لللود راح يكون 0.2 volts. البوتنشال ديفرنس ما بين السورس والباري هون عندنا 0.2، بيطلع لنا VTNL equals 0.66 volts. الآن نقدر نلاقي التيار أو سوري الويدث على length ratio لللود. اوكي طبعا هذا في اللينير أو في الترايود region. فالآن VGS هون راح تساوي 4 volts minus 0.2، فعندنا هون 3.8 volts. هون طبعا راح يكون 0.66. VDS هون راح تكون 2.5 volts minus 0.2. اوكي فبيطلع لنا 2.3 volts لل VDS. اوكي فهون عندنا 3.8 نسبة ل 4 فولت ناقص الفولتج اللي هون هو VL راح يكون 0.2، و VDS راح تكون 2.5 ناقص 0.2 بيطلع لنا 2.3. فمن هاي المعادلة بنلاقي الويدث على length ratio يساوي 1 على 5.72. اوكي الآن نحتاج نسوي ديزاين لواحد من السويتشنج transistors. فهون عندنا ID equals طبعا نفس الشيء هو السويتشنج transistors are in the triode region and the triode region current. الآن VGS هون logical high كل 2.5 volts، فإذا هون عندنا 2.5 volts VGS راح تكون 2.5 volts. هون V10 راح تكون 0.6 volts، VDS راح تكون 0.2 volts. اوكي بنعوض هذه القيم بيطلع عنا الويدث على اللينث يساوي 2.22 على 1. اوكي طبعا كل الأمثلة لأنهم نفس القيم راح يطلع لنا نفس السويتشنج نتورك، فبصير عندنا ال MA نفس الحجم MB نفس الحجم هون. لأن آخر نوع اللي هو design a depletion load gate that implements a logical function اللي هو NOR gate. طبعا عندنا نفس القيم هون. اوكي فهون عندنا الآن depletion mode. هون الفرق انه في عندنا threshold خاص لللود هون اللي هو في TNL يساوي negative 1 volts. طبعا هذا under zero bias condition. هون واضح انه في عندنا biased condition ما بين السورس والباري، فلازم نلاقي ال VTNL الثاني. اوكي فخلينا نبلش في حسابها. VTNL يساوي negative 1 plus 0.5 times اللي هي هون جاما ضرب square root. هون عندنا الفولتج اللوجيكال لو اوتبوت هون بيكون اللي هو 0.2 volts زائد 0.6 minus the square root of 0.6 بيطلع لنا negative 0.94 volts. اوكي فهذا الثريشولد فولتج لللود MOSFET. طبعا هذه depletion أو depleted mode. اوكي
طبعا depleted mode شغالة في ال saturation region، فبنستخدم saturation equation. هذا يساوي kn prime over 2 times الوidth على length ضرب v sat squared. اوكي، اللي هو يساوي vgs minus vtn. هذه طبعا vtn الجديدة. vgs راح يكون الفولتج ما بين هذا وهذا اللي هو يساوي صفر لأنه عندنا هون شورت، فهي واقعيا تساوي negative vtnl، لكن ما بتفرق كونها تربيع بالأخير هون، فراح يكون 0.94 squared. اوكي، فمنطلع الويدث على length يساوي 1.81 divided by 1. اوكي، الآن نحتاج نلاقي switching MOSFET size. طبعا بالنسبة للسويتشنج نفس المعادلة اللي شفناها، عندنا current 80 microamps equals 100 microamps per volt squared ضرب الويدث على length ratio ضرب، لأن VGS هون كونه كل ال 2.5 volts راح يطلعوا على اللوجيك هاي، لأن بندخله هون على اللوجيك هاي input، فبصير عندنا 2.5 volts هون ناقص 0.6 volts اللي هو threshold voltage under zero bias conditions ناقص لان VDS على 2 VDS اللي هو 0.2 volts هون ضرب VDS اللي هو 0.2، بيطلع عنا الويدث على length ratio للسويتشنج NMOS 2.22 تقسيم 1، وهذا قيمة both ال MA و MB. اوكي، خلينا نوقف هون اليوم. المحاضرة الجاية بنحكي عن الأنماس NAND gate. اوكي، وملاحظ كونه ال truth table معاكس للنور جيت، واضح انه اذا في النور جيت كانوا parallel مع بعض، في الناند جيت بدهم يكونوا switching transistors in series مع بعض.